السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم بخير؟ رمضان مبارك، يدخل عليكم الصحة والسلامة بكل ما تمنيتو يا ربي. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نقترح عليكم المركز ديال الحامض، كيجي زوين بزاف، غادي ينفعكم في الشهر الكريم. نخليكم دابا مع المقادير وطريقة التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاجو كيلو ديال الحامض كيكون صفر مع نص كيلو ديال سنيده. هذا هو القياس اللي غتمشيو عليه بالنسبه للمركز. هنا كناخذوا الحامض ديالنا كنحكوه بشي شيته ولا بشي شبكه، تنتخلصوا من ديك الاوساخ اللي تتكون فيه، ومن بعد كنرقدوه في الماء والخل واحد المده، ومن بعد كنرجعوا كنشلوه وكنمسحوه. بالنسبه لي انا ما كنبغي نتقدى الحامض كنقيسو على هذا الشكل بحال هكذا، كنشوفوا الا كان رطب وكانت القشره ديالو رقيقه كنعرف بان هذا الحامض راه فيه الماء ومن نوعيه جيده. بالنسبه لهاد الطريقه راه كنديروا حتى بالنسبه للبرتقال، غير بالنسبه للسكر ممكن تنقصوا على حسب الحلاوه ديال البرتقال، وحتى بالنسبه لهذا المركز راه ممكن تنقصوا الحلاوه، ممكن تنقصوا سنيده على حسب الناس اللي ما كيبغوش السكر بزاف. هنا غادي ناخذوا الحامض ديالنا، غادي نحك غير ديك القشره الصفراء ديك الفوقانيه واحد الحكه خفيفه، ما نوصلش لديك القشره البيضاء، باش ما تعطينيش المروريه بالنسبه لهذا المركز. هنا كما شفتوا معايا المركز وجدته معكم في الاول ديال رمضان، علاش ما وجدتوش من قبل؟ لان بحال هاد الحويجات نوجدوها في الوقت ديالها ونستافدوا منها، ما كاين علاش نوجدوها من قبل ونوضعها في الثلاجه، لان كتفقد المكونات اللي فيها وحنا محتاجينها للصحه ديالنا. صافي هنا غادي نحك هذا الحامض كامل. هنا من بعد ما حكيت الحامض غادي نجيب نص كيلو ديال سنيده وغادي نضيفو لهاد القشور وغادي نحركهم حتى كانوا ينسجموا ليا. عاد غادي نخليهم جانبا. هنا ممكن تنسموا هذا المركز بورقه ديال النعناع ولا بورقه ديال الحبق، ولا تخلوه بحال هكذا. هنا غادي نمشي نعصر الحامض. هنا من بعد ما عصرته بقاو لي هاد القشور. هاد القشور كنطحنهم مع شويه ديال الماء وكنحتفظ بهم هكذا في البلاستيكات. وقت ما كنبغي نغسل الدجاج كناخذ منهم شويه، ولا كنديرهم في واحد القريعه وكنخوي عليهم الخل وكنخليهم واحد المده، ومن بعد كنصفيه. وقت ما كنبغي نعقم الثلاجه ولا شي حاجه عندي في الكوزينه كناخذ منهم شويه. هنا خويت داك العصير على الخليط اللي درت فيه سنيده ودرت فيه القشور. غادي نبقى نحرك على هذه الطريقه بحال هكذا، وغادي نغطيه بالسلوفان وغادي نخليه جانبا. كنبقى ندور مره وكنرجع تنحرك تقريبا نص ساعه كنرجع تنحرك هاد الخليط حتى تذوب ليا سنيده. وممكن تبيتوه في الثلاجه ليله كامله، ولكن ضروري ما كترجعوا تحركوه باش كتذوب لكم داك السنيده وكتحصلوا على واحد السيرو اللي تيكون بحال هذا الشكل بحال هكا. صافي هنا غندوزو غادي نصفيوه باش كنتخلصوا من داك القشور ديال الحامض. بالنسبه للقشور ديال الحامض راه كتحتفظوا بهم حتى هما في المجمد، وقت ما كتبغوا ديروا شي كيكه كتنسموا بها. صافي هنا من بعد ما وجد عندي المركز كنجيب واحد الكاس ديال العنبه وكنبدا نعبر به. كناخذ كاس ديال العنبه من هذا المركز كنضيف ليه اطرو ديال الماء، وممكن تضيفوا الفواكه اللي كتعجبكم تضيفوا لهذا العصير بحال هكذا، وممكن تشربوه بحال هكا. كنتمنى تجربوا هذا المركز وتردوا عليا. بالنسبه لي انا غادي نوجد معكم ان شاء الله مازال عصائر بهذا المركز. بالنسبه للكميه اللي كتبقى ليا كناخذ القياس الكاس ديال العنبه وكنوضعهم هكذا في شي قرعه ديال الزاج وكنحتفظ بهم في المجمد. وقت ما بغيت كنجبد واحد القرعه. كنتمنى منكم تجربوا. الى فيديو مقبل ان شاء الله، باقي مازال الشهيوات وان شاء الله وصفات اللي غتعجبكم ان شاء الله.